Go. Thank you. كيف؟ هيدا بدك تدوره هذا؟ ندور. Go بعدها مش داير يعني. It's not recording. لازم كأنه full screen. لا هلا بحط عليه بيمشي حاله. شو داير؟ ايه ايه مشي الحال. قوي هلا. وين؟ So عم شوف تقريبا معظمنا، ما في داعي لل introduction ولا اكيد اكيد اول مرة عم تجي؟ مضبوط. طب خلينا نتعرف عليك. فراس ابو شارة، computer science بالجامعة اللبنانية. هي بدرس بالجامعة اللبنانية. لا، بشتغل بالجامعة. بشتغل بالجامعة. بتدرس قصدي. بالادارة. بالادارة بالجامعة اللبنانية. نعم. حلو. وما في عندك interaction مع world class او مع web development؟ او ما في؟ عندي. في freelance. لا عندي. في interaction في. مضبوط. وكيف عرفت عن meet up؟ عن طريق انس. ها؟ طبعا هذا so اسمي علي بشير، بشتغل web development، وفادي كمان حيحكي بعد شوي، حيخبرك، يعمل introduction عن حاله شوي. Okay؟ تمشي brief بال meet up هيدي. فادي. Sorry، يلا هلا اشتغل. Okay. So تمشي بال brief بهال meet up. هذه ال meet up واحدة من 600 700 meet up حول العالم. Usually عادة ال WordPress هو open source project، وال meet ups هدول كمان open source meet ups، عشان هيك هن open و free لكل العالم. وكيف بتمشي عن طريق contributions، مثل ما WordPress بيمشي عن طريق contributions على ال platform يعني. هون I contribute، فادي contribute، محمد contribute، كذا حدا طلع قبل وعمل topic وحكى عنه، خبرنا عن ال experience تبعه، كيف بلش WordPress او كيف بيعمل هالشغلة ب WordPress او كيف هلا بدك نعمل شوي، كيف كان عنده experience ب multi site feature بقلب WordPress. فانت كنت ممكن تقول لي انه انا والله بدي احكي عن قصتي كيف بلشت WordPress او صار معي شغله بهذا ال project، حابب احكي عنه. So فينا هيك يعني تكون supporting us، وهيك نكون عم نعمل هذه ال community. حيلا حدا بيقدر يعني ممكن تخبرنا كيف ال website تبعك عملته، كيف كان شايل هيدا و discuss هيك. Okay، هيدا اول شيء. ثاني شيء، هيدي meet up بلشناها من mid 2017، صار لنا شي سنة ونص وشوي، وعم نلتقى كل اول ثلاثة من الشهر. So اليوم هو اول ثلاثة من فبراير بنلتقى، next meet up حتكون اول ثلاثة من March. That's it. هيدي ال map تبعت ال 600 700 meet up حول العالم. So بتعرف انه موزعين في ب Europe وامريكا وبعندي في كثير، بالعالم العربي كمان مزودة. Okay، that's it. Cool. سمعت عن Do Action؟ Do Action. So Do Action event بنعمله مرة بالسنة، غير ال meet up اللي بنعمله مرة بالشهر. بيكون إن هدفه انه نعمل websites for free ل NGOs. So بنختار زي اربع خمس NGOs، بيجوا مثلا 40 50 volunteer من ال meet up، بكون عندهم background مختلف، مثلا web development، شيء social media، شيء marketing، شيء تا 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 تا، بنقسم على five teams، وكل team بيعمل website ب one day. نيجي مثلا نهار سبت من الصبح لليل نعمل هذا ال event. So هلا رح اترك هذا الفريق. هلا قبل ما اعطي الوقت لفادي، حبيت discuss two points. فبدي اسمع رايكم كلكم. ال point الاولى انه عادة نحن عم نعمل meet up يكون بقلبها two topics. So بنعملها من 7 ل 9، اول ساعة topic، ثاني ساعة topic. انا my suggestion انه نصير نعملها one topic، بس one topic، يكون في networking اكثر، وقت networking اكثر، هيك بنبطل نضل 9 9 ونص، لانه حتى لما نقول two topic two topics عم نضل 9 9 ونص اوقات، هيك لا بنضل one topic نقضي ساعة ونعمل networking بقلبه، ونضل عم نخلص 9 9 الا. Okay؟ So مين مع انه نعمل one topic per meet up؟ Okay؟ ومين مع انه نعمل two topics per meet up؟ Two topics او اثنين. بهمني رايك كثير، especially كمان انت انه عم تعمل meet up، so خلينا نعمل هيك open discussion. انه بال meet up كل واحد بياخذ مثل خد. بس يرجع الواحد continue on it on its own. So this way you get to discuss more topics. حلو. نحن المشكلة عندنا بال project انه ال topic احيانا عم ياخذ اكثر من وقته، عم نمنع فترة اطول بصير طول ال meeting. انا عندي هذا احد الاسباب. مضبوط، هذا السبب اللي عم بقترحه. هلا انا عندي suggestion. اول شغله نحن عم نفكر فيها، انا وفادي دائما عم نطلع نحكي، نجرب قد ما فينا مش نفوت into technicalities وكيف هيدي ال details نعمل هيك الشغل، اكثر ما انه لا نعمل overview، الواحد ياخذ فكرة ويروح بعدين هو بالبيت يعمل research ويطبقها هذه الفكرة. هاي number 1. Number 2 suggestion اللي فينا نعطيه انه لكن بنضل بنعمل two، however واحدة بتكون topic يعني 45 دقيقة، second one بتكون ايه live talk which is maximum 10 minutes، يعني ما topic، okay، just 10 minutes يا حدا هيك يعني just 10 topic على 10 minutes مش اكثر، okay. في هيك شيء عادة بال meetups in general بنعمل يعني، okay، what do you think؟ So topic انه لل networking فيك تعمل انه وحده ال topic بينحكى عنها، وحده ال topics we can network around. Discussion كمان a good idea. Okay, great. So بنصير ببركة نعمل هيك شغله. انا ما عندي مشكلة، بالعكس حتى بقول اشخاص كنت عم حاول انه احكي مع اشخاص كانوا يطلعوا يحكوا، بس مؤخرا حاولت اتواصل معهم، طلع عندهم ظروف انه ما بيقدروا يجوا. كنا عم نحاول انه قد ما فيهم انه نحن نتساعد ونعطي الافكار لل talks، بما انه عندهم حتى experience work، انه يساعدوا اشخاص ما عندها experience، هن يعملوا research، نحن نساعدهم شوي ويكون منبر طريقه انه يطلعوا يعبروا او يتعلموا how to express themselves بال meetup، يعني هن يطلعوا يحكوا ولا ما يكون هن يعملوا research، بس نحن نعطي افكار لل research ونساعدهم بال research وهن يطلعوا يحكوا يعبروا عن الموضوع اللي بدهم يحكوا فيه. يعني one of the approach اللي انا كنت عم بطرحها كمان. كنت عم بشتغل على حالي انه بجرب اركض ورا الاشخاص، بس حسيت انه لا خلي في ناس منا كثير، عم نخليها هيك globally للي بحب نحن available يحكوا معنا ونحضر سوا topic بيكون بنلاقيه مناسب لل meetup ونقدر نشتغل مع بعض. حلو، انا برايي كمان هيدي لما قصة نعمل ال live talk اللي هي 10 minutes حتكون انه easy entry للعالم اللي بده يدفع اول مرة، انه ما عنده كثير يحضر وما عنده كثير انه ساعة يوقف قدام عالم، انه just 10 minutes، يعني it's easy انه يبلش، يعني يقول والله ايه انا interested احكي 10 minutes، اهم انه ايه انا بدي اطلع احكي topic for 20 minutes. Good. هاي number 1. Number 2، next meet up بدي بالكم من هلا هيك discuss شو ممكن يكون في عندي topics. فبلكي اليوم او هلا او بال break بقى نعملها assignment هيك، لانه المشكلة بهيدي ال meet up اللي كانت انه تاخرنا كثير لعملنا announcement، عملناها من 1 week بدل ما نكون عاملين نحضرها مثلا من شهر. Okay، so انا هلا suggest لل next meet up نحكي topic عن how to build an e-commerce website using WordPress and WooCommerce. قلت لك two topics بس ما بقى يعني فاهمين كيف meet up عربي. عربي. حلو. حلو. في Polylang، Polylang هو open source. انه هم ال multi language number 1. WooCommerce. Great. مين عنده suggestions ثانيين على topics ممكن نعملها next week؟ Classified directory مثلا. Classified directory، كيف نعمل website عبارة عن classified directory؟ Okay. عندي سؤال، حضرتك بال domain تبع ال classified، يعني انت انا interested بهذا الموضوع لانك بتشتغل بهذا الشيء. بيمرق معي project من هذا النوع. نعم. Okay. طب اذا بدك you can share your experience كيف عملت ال website classified directory. هذا السؤال يعني في maybe هلا بالمرحلة الاولى بس شوي حتى نشوف معكم اكثر بالجو، شوف الطريقة كذا، اكيد انه شيء تمام. Okay, perfect. Perfect. يعني خلص we go مع ال WooCommerce، I guess انه صار وقتها، especially انه اول مرة او اخر مرة حكينا بهذا الموضوع من سنة ونص، يعني اول meet up WooCommerce. ايه، اول. او actually او actually هيدي meetup بلشت انه شخصين من WooCommerce اجوا على لبنان كانوا بال visit، فعملوا meetup WooCommerce، وانا in parallel عملت WordPress meetup ومشينا. ففينا نرجع نعيد هيدي ال WooCommerce meetup. Topic ال WooCommerce كبير، يعني فيك تعمل له branch out لكثير ideas، نعمل كذا كذا session. ليك هلا Gutenberg، يعني I know انه it's very important for the future. بس انا personally على WordPress site نزلت، I saved it، بس نزلت كلاسيك، رجعت يعني مشان ال clients اول شيء يعرفوا. متعودين على القديم. متعودين على ال dashboard. في line of code واحد بتحطه بيطفي لك ال Gutenberg، يعني اذا عامل breaking لاي dependency او شيء شغله كثير سهلة توطي لك. انا في زبونات بعمل لهم break لاشياء على ال live site دغري توطي. انا هو actually هيدا ال classic editor هو بقلبه هيدا line code. هي ال plugin ال classic. هو عبارة عن few lines code، بس بعدين مش عملوا فيه كثير updates ليزيدوا انه كل ال possibilities والقصص وكذا، وفيك تحطيه على post type. انا كان فكرة وقت بتقول topics، كان ال topic الثاني ممكن يكون 10 دقائق او ربع ساعه، مثل ال topic الثاني هلا عم بحكي عنه هو بس مخصص لل Gutenberg. انا شخصيا هلا عارف من مصلحتي سوق لل Gutenberg، لانه انا بشتغل بهذا ال domain. Gutenberg هو بالنسبة لي حيصير my daily bread على WordPress. فانا استاذ هلا عارف ايه، دائما اخذ ربع ساعة من كل meetup بس فرجيكم features جديد وشو ال update تبع Gutenberg، لانه هو on progress. يعني هلا اليوم اللي بدنا نشوفه هذا ما كان موجود قبل، في feature انضافت لها وصارت available فيه، حنحكي عنها باخر ربع ساعة، ثلث ساعة. احنا كنا عم نقول 10 دقائق هي للعالم اللي بدها تفوت نشجع العالم وكمان حجزنا دغري. لا لا، بس انه لما يكون في حدا، لما يكون حدا قاعد بتكون هي ال 10 دقائق. اليوم انت ب WordPress ما فيك تنكر وجود او ال existing تبع Gutenberg، لانه هو الحقيقة النقلة النوعية اللي نقل WordPress من طريقه old school لل future. مظبوط. طب انا عندي كمان idea ثانية، وقت ما يكون في حدا بده يكون هو يحكي topic، احنا بهال 10 دقائق نحكي بهالشهر شو صار update WordPress، regardless انه بس just Gutenberg، لانه بصير في قصص ثانية. يعني بيكون شيء topic open discussion. مع طب هيك سؤال، هلا Gutenberg replacing themes؟ هلا most of the themes عم بيصيروا compatible مع Gutenberg. هي الفكرة discussion. وشغله ثانية انه هلا صار في كثير قصص بتسهل Gutenberg، بتسهل عملية الشغل على WordPress بشكل كثير كبير. لازم يعمل شيء ل Gutenberg من جوا يعمل styling هيك، ما بعرف. ما هذا ال topic اليوم، حنشوف styling variant ونشوف ال future لوين رايحين. Okay، so انا بترك معكم ال I'm sorry قطعتك، وخلص next meetup بنعملها WooCommerce. Okay، next meetup لك مش و10 دقائق نعمل فيها ال update. ال updates، okay. طيب، اليوم ال topic هو عن ال multi site. مين منكم بيعرف شو يعني multi site؟ زمان غير هيك حدا بيعرف شو multi site؟ Okay. والباقي ما حدا بيعرف multi site؟ Okay. مين منكم developer؟ Okay، الباقيين اشخاص end users عادي. Okay. طيب، الفرق بين ال multi site وال single site هو WordPress بال version 3.0 طلعوا، كانوا عم يشتغلوا بال projet لحاله، بيخولوا WordPress يكون عندك site اساسي تقدر تخلق منه many sites، ويكون هذا ال site هو ال management tool لكذا site at the same time. بعدين مع الوقت طوروا وعملوا له combination صار موجود بال core، وهلا من بعد ال 3.0 صرنا هلا بال 5.0 WordPress single site you can automatically enable the multi site بقلبه لتقدر تعمل multi site. يعني انت وقت تنزل WordPress، ال WordPress multi site هو built in فيه، بس هو disabled. انت you can enable it to start creating multi site. 5.0؟ لا، هو من بعد 3.0، يعني هلا هو available. هلا اذا بتنزل انت WordPress، WordPress capable to create multi site ولا شيء، ولا حنشوف كيف. لا لا لا، هلا بخبرك شو بصير. في فرق اليوم configuration بدك تعمل. صح، هي في configuration لل multi site بدنا نعملها، بدنا نحكي فيها، وبنفس الوقت اللي هو ال aim من الموضوع اليوم لنخلي العالم to be aware how to use the multi-site and to take the right decision in case the multi-site is the right tool for them or to have the single site. يعني انت اليوم اذا عندك projet بدك تعرف اذا هذا ال projet تعمله على multi site ولا لا تعمله على single site، depend على ال requirements تبعتك. ال decision making بهذا الموضوع كثير اساسي، لازم تعرف انت، مش حقول in depth، بس at least to know ال multi site شو بيعطيك options وكيف يشتغل، لتشوف اذا ال case تبع ال multi site بتطابق مع ال project اللي انت بدك تعمله. okay؟ هذا ال aim منه. اكيد حنشوف نحن وعم عم نحكي حنشوف exemples فيكم تفوتوا. قبل ما نشوف exemples بدنا نحكي عن مين ممكن يستفيد من ال multi site، مين الاشخاص اللي هن ممكن يستفيدوا من ال multi site. اذا كنت عم تعمل شيء تقريبا بيشبه فيسبوك او بيشبه ال social media او ال blogger اللي عندهم network، for example في مثلا BBC، اذا بتفوت على website ال BBC، صح، ال BBC هي اذا بدك global، هي news، بس عندها بال umbrella تبعها عندها multiple site، كل site عنده certain objective as a blog، شيء للرياضه، شيء لكذا، شيء لل news، شيء لل events، شيء لكذا. ف main brand هي البي بي سي، بتتفرع منها كذا sites، وكل site عندها its own brand او its own information لها. هذا كيف سيناريو ممكن ناخذه انه كيف نستعمل ال multi site. نفس الوقت في ال educational sites، اليوم انت اذا عندك مثلا جامعه، اذا عندك مدرسه، بهالمدرسه عندك كذا section بدها تعلم شيء انجليزي، شيء فرنسي، يمكن بقلب ال section مثلا صف ال primaire، صف بدها تعمل orientation بقلب ال topics تبعها. كمان فيها تستعمل ال concept تبع ال multi site بطريقه انه تكون ال brand المدرسه generic، وكل site عنده its own content ينحط as sub site بقلبها. هذا example ثاني ممكن ال educational site يشتغلوا على ال multi site. Group of companies. So group of companies، يعني ال group القابضه بنقول قوي. Enterprise. Enterprise company، وكل section عندها its own. For example اذا اخذنا ماركت اوبر او ديوو او هلا شركه كبيره سامسونج، سامسونج عندها ممكن تبيع تليفونات، ممكن تبيع كذا، ممكن main site كبير generate معلومات جنرال عن الشركه، وكل segment تبعها شو ال diversity بتقدر تعملها as separate site بقلب management ل multi site. فهي الفكره من ال multi site in general. Okay؟ طيب، في real examples انا حطيته، فيكم تفوتوا وتشوفون. WordPress.com هو it's multi site site. يعني هلا ال WordPress.com انتم بتفوتوا بتعملوا registering له وتحجزوا site، هو based على multi site. بتخلقوا site لكم، بتعملوا coinning ل domain عليه وبتمشوه وبيمشي عادي، هو based على multi site. في شيء اسمه Edublogs، هذا فيكم تعملوا research عنه. هذه كمان educational website based على multi site، وشغلته يخلي ال students والمعلمات يقدروا يخلقوا sites لهم ليخلوا العالم تفوت تتعلم او تشتغل. فال Edublog فيك for free تخلق blog انت وتشتغل عليه for free، خصوصي لل education. هذا موجود اونلاين. في عندك ال New York Times وال BBC امريكا اللي كنا عم نحكي examples عنهم، هاو اثنيناتهم they are built online using WordPress multi-site. Okay. هاو رجعنا عم نرجع نذكر بس فيهم اكثر cool face، هاو list of sites زياده كلهم بيستعملوا multi site. ما بدي افوت بال loop كل وحده، فيكم اذا بده الموضوع you can search about them and see how they are working. Okay؟ طيب، كنا عم نحكي انه ال multi site هو بقلب ال core تبع WordPress، يعني انا ممكن to enable the multi-site and make it work. مجرد ما نزلت WordPress, all I have to do is the following: to put on the configuration file at wp config this line. اللي هو بسموه define WP allow multi-site فاصل equal true. هذا ال line of code مجرد ما انا احطه على WP config وارجع اعمل restart لل server او ارجع اعمل restart لل WordPress، بصير بال back end عندي بال section تبع ال tools بصير في عندي شيء اسمه network setup. هيدا ال network setup بخليني انا to configure my multi-site automatically as a core of the website. يعني من WordPress بقدر اخلق انا ال network site تبعي لاقدر بلش اعمل multi-site WordPress account. طيب هيدي بدي اكتبها بال WP config. هلا بال part ال demo عندي demo انا حفرجيكم عليه كيف انكتب ال multi-site. You can write. ما بعرف اذا في plugin هو بحط لك اياها automatically، بس مجرد ما انت هي هيدي ال settings available بقلب WordPress، مجرد you allow the multi site equal true بتصير ال network setup available، وبصير عندك double choice to configure the multi site. هدول كثير مهمين ال double choice as a decision making تاخذون لتعرفوا كيف تشتغلوا بال multi site، وحسب كيف ال server it's well configured عندكم ولا لا. عندكم type of the subdomain او type of the subdirectory. وهون انا بدي ركز على شغله، وهيدي شغله كثير اساسية، هي بتنجح او تفقش، يعني تفقش ال website. يعني ممكن ال website ينتزع اذا ما انتبهتوا على هاو two sections. اذا كان website جديد بعده نضيف، فيكم تروحوا بهال section هي sub directory، ما بكون عندكم اي مشكلة لانه ما بصير في conflict بال URL. لانه اذا كان for example في شيء اسمه site 1 already انتم عندكم بال content بال slug في site 1 بيعمل مشاكل. فهيدي ال option هي اسهل option تمشوا فيها، بس شرط انه يكون installation جديد. اذا ال installation اذا بدكم تختاروا ال subdomain، هون لازم يكون عندكم شوية knowledge بال server configuration، لانه ال subdomain you need to configure the server بطريقة to allow the subdomain انه تخلقوا من ال domain الاساسي، مثلا for example wordpress.com تقدروا تخلقوا منه multi domains او multi subdomains. فهيدا بتيجي على طريقتين، اذا عندكم cPanel مثلا او شيء available على بيعمل هذا الشيء عندكم، بسهل عملية ال configuration لل subdomain. اذا لا، you need to have some small knowledge of system administration to create the subdomain. Okay? فهول two options هن الوحيدين اللي بخلوكم انه تتجهوا، يا متجه by sub directory، يعني سمي ال site تبعي انا as sub directory، او سمي ال site تبعي as sub domain. معقول في اي سؤال بال ما فيها تكون domain ثاني؟ ما فيها. هلا مبلا فيها تكون domain ثاني، حنشوف بعدين في plugin هو you can point any kind of domain على بدل ما تفوت انت as sub domain تعمل pointing ل domain عادي. بس لشو؟ بس for start قبل ما تعمل pointing لل domain، انت عم تخلق ال website، عم تخلق ال multi site، بدك انت URL عادي. هذا ال URL ممكن يكون اثنين، يا by sub directory او by sub domain. ما عندك third option. هذيك ال option ال DNS بتظبط انت ال IP وبتظبط كذا وبتعمل pointing لل address. Okay؟ وطبعا تخلق انا multi site بصير عندي شيء اسمه network admin screen، وهلا حنشوفها بال demo. الفرق بين ال network admin screen وبين ال screen تبع العادي هو هذا الشيء. تلاحظوا بصير عندنا section اسمها sites، وبقدر انا to manage users، themes، plugins و settings بقلب ال main network screen اللي هي differ عن كل site screen لحاله. ليش؟ لانه انا ك simple administrator بس الوحيد اللي عندي options انه اتحكم بهذا. بس اذا كنت site administrator I cannot manage anything من هون، بس بقدر to manage things ال super administrator عاطيني capability to manage. يعني انا I'm limited as a site owner بال multi site بطريقة انه I cannot add any theme or plugin بلا ما يكون ال super administrator بال multi site هو حاطط لي اياهم وعمل لي activation لاقدر استعملهم. Okay، في limitation، يعني انا مش بالوقت اللي بدي بقدر انزل الثيم، انا بدي اطلب من ال super administrator يعمل لي enable لل theme لل site تبعي لاقدر انزلها. يعني approve. Kind of approval or kind of management لل multi site. يعني هال differentiation مش انه single site انت عندك full control، لما يكون عندك multi site مش انت ال full control owner، okay، عندك هاي ال limitation. بال network setting كل شيء انا بال network setting as super administrator لكل website بخلقه بقدر احط له ال limitation تبعه، قد ايه ال upload file size بحط له، اذا 100 ميجا او اقل. وقت ما اول ما يخلق ال site شو first topic يكون sample، شو ال first post type sample، شو هن ال category، شو هن ال settings، كل شيء configuration لل site لاول ما يقلع ال website او اخلق ال one the new website، I can do them in the network settings بقلب ال back end تبع ال network dashboard. إذا بدي أخلق new site، all I have to do is go to the sites, add new site، حط ال site title، اعطيه ال URL. هلا ليه انا هون عم بعطي ال URL مش ال subdomain؟ لانه انا خالق بال settings انه to have a URL domain. لو كنت عامل ال subdomain كنت ببلش بخليه انه please بلش بال subdomain وبكفي لي ال domain العادي حسب ال configuration انا منقيها من الاساس. هو بيعمل ال networking لحاله؟ هو لا، هلا حنفوت شوي in depth انه كيف بيشتغل behind the scenes. حاحكي عن ال database relationship بين ال site الاساسي وبين ال network واصلينها، بس هو بيخلق لك ال structure بطريقة to be ready فيك تفوت تستعملها. بس تعمل CNAME انت. بس انت you need to point the domain على هذا الشيء، وفي plugin هلا بنشوفه بخليك انه تحط ال IP address والهيدا ويعمل لك config. ساعتها اذا فت مثلا ب anas.com for example بتفوت على ال site تبعك مباشرة، ما بتفوت على ال full URL. Okay، تعمل له pointing عادي. هلا انا كمان I guess انه you don't need to configure it على ال server او ببعض الاوقات. يعني انا عملت كذا installation كانت تزبط مع ال subdomain بلا ما تعمل any configuration على ال server. انتبه، اذا الاباتشي جاهز عندك معقولة، بس اذا ما كان جاهز ممكن الاباتشي محطوط ال setting تبع ال wildcard او شيء انه صح. يقدر يعملها من ال PHP. اذا ال server available انه بخلوه انه هو عنده عامل Apache configuration صحيحه، ايه بتزبط. بس اذا كنت مثلا على level HostGator او على level منك انت ال main owner او shared host، you need to create ال subdomain manually لتعمل له pointing ويمشي حالك. اذا بدك تعمل العربي فيك تعمل new site بالعربي. صح، فيك تنقل language automatically، وفيك يكون ال plugin. هلا بدنا نشوف كيف، انتبه، في شغله مهمة بدي اذكرها، كيف تعمل activation لل plugin ولل themes بقلب ال multi site، لانه it will differ من ال single site. هلا بنحكي ليه. فاذا كنت عامل activation مثلا WPML، ايه فيك تعمل translation لاي site automatic مثل ال single site. فيك تعمل different. نعم، بيعتبر انت كل site، صح، كل site separate عن الثاني. انت هون you are creating many sites as you like. Okay, بس it's managed by one main dashboard. Once you translate it, you can go inside and change even the content. صح، as a separate site 100%. بس الحلو فيها انت عندك كل ال control على كل ال site ات تبعك. يعني هي اذا انت you are managing hosting for example ل clients، بدل ما كل مرة تخلق instance ل single site single site، تخلق one WordPress وتصير من هون تعمل له management لتعمل يكون عندك multi site، بيكون كل site separate، بس تقدر you can control it from one dashboard. هيدي اهمية ال multi site. هي one of the examples انه you can man انه how you can benefit from the multi site concept. Okay؟ طيب، وبنكفي managing users. هون كمان مهمة، بدنا نعرف انه managing user على network غير managing user على ال single site او على الطريقة العادية. ليه؟ لانه انا صحيح انه I can add users على ال network، but they are not active on any kind of site بلا ما انا اقول لهم to be active وشو اعطيهم ال privilege لكل site. انا بعرفهم generic هون وبحطهم، بس I need to assign them انه هذا ال user بيقدر يشوف ال site 1 وال site 2، هذا ال user بس بيقدر يشوف ال site 1. okay؟ هذا على صعيد ال global network. As an administrator ولا As a super administrator, I can assign each user to be for a certain site as an administrator. بس هونيك ساعتها ال site، if you are a subscriber على site، هذا مش دليل انك you are on the global network. Okay؟ لانه صار في separation. Installing and activating plugins. هون بدي اذكر شغله كثير مهمة ولازم تكونوا to be aware of. في عنا بال plugin you can install on the network level. انت لتعمل install لل plugin you need to install it on the network level. And you can enable it in both ways. Then you can enable it as a network level، يعني all of them they will be included ومجبورين فيها، وال site owner ما بيقدر يعملها disable. يعني انا اذا حطيت له MultiLang او حطيت له Gutenberg او حطيت له حيلا plugin as a network level, he cannot do anything about it، ملزوم فيها. But I can install a plugin on the global level and enable it on the site level. بس انا ك once I enable it on the site level، ساعتها ممكن ال end user يقدر، بما انها site level، هو he can enable or disable ك admin على ال site، بس بشرط he cannot add any kind of a plugin. He's limited. ال admin user، ال admin على ال site, he is limited to add any، يعني انا بس I provide him the plugins. وهذه ايجابية للاشخاص اللي عم بيفكروا يعملوا hosting ل WordPress بطريقة managed، ليقدروا يحملوا من، مع احترامي مع ال user، لغاية ال end user ما ينزل حيلا plugin. هيك تحمي انه في نوع من ال pluginات تلزم لل end user يستعملها لما ينزع ال website تبعه. هيدي انا بعتبرها it's more safe and to have more control. هذه الاشياء الايجابية. Okay؟ نفس الشيء بالنسبة للثيم، بس الفرق بين ال plugin وال theme في كلمة enable، في فرق بين كلمة active and enable. هون الكلمة بتعمل انه انا بقدر انزل شي 10 themes، بس هول 10 themes على ال network level، بس انا على كل site I can enable هيدا ال theme to be available or not to be available على هيدا ال site، ليقدر يفوت ال site administrator to activate it ولا لا. بس انا بال global network بكون عندي 20 ثيم انا حاططهم، وكل ثيم انا بختار لاي network بدي اعطيه ال activity enable or not enable. هذا نوع من ال management الايجابي كمان بال multi site available. من ناحية ال update كمان في اختلاف بين ال single site بالطريقة العادية وبين ال multi site. فيك تعمل update على ال level ال network بطريقة انه كل site انت you can keep track of the update على اي version and you update your network, okay, and you can update your site as a single, as a system administration. يعني عندك ال system administration وهي ال network update فيها يكون for example 5.3، بس كل single site يكون عنده its own update version مع ال database تبعيته ك update level مع القصص ال related لل update. ففي separation بين network update وبين each site to have a certain level لل site تبعه. واضحة؟ Either you can update them all or انت بتنقي كل site كيف بدك تعمل، اذا بدك تعمل له update ولا لا واي ال administrator ما عنده control عليه. ال administrator عنده control بس على ال site تبعه. You can choose to update. He can choose to update ال plugin ولا theme. بال WordPress network ال plugins وال themes هن shared files. صح. ما في حدا يعمل update غير ال super administrator، صح، super administrator. Update للكل، update للكل. اي صح، super administrator. مثلا في website كثير معقد، خايف منه، ما بدك تعمل update. ساعتها هيدا ال website ما لازم يكون اصلا موجود على ال network، لازم يكون separate website، هو ال single WordPress installation. ما بتزبط. صح. لانه بدي فرجيك هلا بال database كيف بيخلق ال site، كيف شو هن ال data ال fileات، شو هن ال common، وشو كل website عنده its own data. وهي السبب اللي بتخلي يمكن WordPress.com يعني بيعملوا بيعمل registration ل sub website. Okay، الكل بيعرف WordPress هون. Anyway، so هذا اللي خلى WordPress.com يعملوا لك limitation انه انت ممنوع تعدل على plugin، ممنوع تعمل edit على الثيم، انت هنا just certain themes بتنقي منهم، certain plugin بتنقي منهم، كلهم بيعملوا update، انت ما لك مسؤول عن updates لانه ما لك مسؤول عن شيء لانه صح، لانه WordPress.com لانه بيستعملوا multi site. على نفس الطريقة. هذا يعني نحن هذا اللي عم نحكي عنه هو WordPress.com. عنده 1 مليون. صح، بس عاملينه اكيد بطريقة load balancer وفي شيء وراه، يعني مش بس انه built على هذا ال software اللي بنحكي عنه، نفس الشيء. Okay، الفرق بين ال single installation ك WordPress single installation، ك WordPress multi site. Super administrator بيقدر يعمل كل شيء management عليه مثل كانك عم تشتغل WordPress عادي. He can be a site admin لل theme، لل plugin، okay، و do whatever he like with his own website. ك WordPress multi site, only the network administrator have the capabilities to have network theming, to enable the network theming or to add the network theming available at the global general site and the network plugin, okay. وكل واحد ك site administrator he can activate the theme and activate the plugin لل website تبعه، اللي هو هذا اللي عم يغذي له اياه. هو هون ما عنده اي ownership to add or configure any new plugin. هو he consume only the available themes and the available plugin ال network ال admin بقدم له اياها. هيدي قوة، ما بعرف اذا بتسميها قوة او انه اذا بدك ال advantage and disadvantage، بس انه هيك ال multi site بيشتغل. فاذا انت اللي عم نفكر فيه، نحن ليش عم نحكي عن موضوع ال multi site وعن موضوع ال single site؟ لنوصل ل conclusion. اليوم انا اذا عندي projet بدي افكر انا بروح multi site ولا بروح single site؟ بدي اشوف شو المعطيات تبعيتي. هل يا ترى انه ال multi site هو لل client تبعي هيك بده اياه، انه ال client بصيروا limited، انا بدي اياهم يكونوا limited، ما عندهم access، بدي انا to have the control. اذا ايه بروح على multi site، اذا لا بدي اخلي ال client تبعي يكون عنده full control بروح على single site. هي one of the scenarios. Another scenario واجهتني مرة ب my experience، كان في client كان بده يروح multi site وبده يخلق كذا sites، بس الفكرة انه ال data ال available لازم تكون unique، يعني ما بده يعمل نوع من ال replica لل content تبعه. قلت له stop، what you are thinking is really bad، لانه ال multi site replicate the sites. يعني اذا انت عندك for example content و post وكذا، هيدا it will replicate، يعني كل شيء انت تخلق site you need to re-add the content which will give you replication لل data. So كفكرة ال multi site it was a really bad idea. What I suggest is to go to the single site and work as a headless CMS. هذا خلينا نحكي فيها، لانه بصير عنده unique data source بيقدر منه يخلق كذا site. But you still can do different posts and different content even for multi-site. Different posts and different كيف يعني؟ ما فهمت. يعني بيقدر قد ما بده يعمل صفحة pages post بحط فيهم اللي بده اياه. So he is يعني free يعني in his own. مشكلته ال case انه ما كان بده هو كان ال case تبعه بده يعمل كذا site وكل واحد بثيم شيء، بس ال data source تبعيته بتكون unique. ال multi site ما بتزبط، لانه ال multi site it will replicate the data. ما بتزبط. Database. It will replicate the data، مشان هيك هلا حنشوف ليه. عشان هيك انه ما نصحته انا بال multi site، لانه it will be very dumb solution to have replicated data، ما فينا نلعب فيها. Okay، نصحته بال single site وال theming to be multi site ك theming using headless CMS، نحكي فيها بعدين. كلمة WordPress خيارهم لكلمة network هون لأنه عم يعتمدوا concept ال networking وال security بال network. أنت بس تمشي securing network، تمشي بهال concept، ما بتعطي access لحدا. صح. يعني عندك أنت network admin هو عنده control على كل شيء، بيعطي هالشخص ينزل شيء، ال user على ال device ما قادر يعمل شيء، بياخذ ال antivirus، بياخذ كل شيء، he's consuming exactly مثل السيناريو اللي هون. وهي it's a good idea for users. Security. Yeah, users, they don't know, they don't have a lot of knowledge about how to use these stuff. It's the best solution انا برايي. لما نعمل multi site على localhost. نعم. بننقل نفس الشيء يعني على ال localhost ولا لا؟ ايه، بنحكي فيها هلا. اصلا حفرجيك على ال demo تبعي قبل ما نروح ال break، حفرجيك كيف تخلق الويب هذا، وبتقدر تخلق على ال localhost عادي، وفيك تطلع اونلاين، يعني كيف بتطلع ال single site، بتطلع على ال multi site. حنشوف بال database in depth كيف هو بنفصلهم، وكيف تعرف انه هيدي ال database لهيدا ال website وهيدا ال database لهيدا ال website. Okay، حتى WordPress multi site بخول انه تعمل انت front end page. شغلتها اذا بتعمل wp-signup.php بتخلي انه ال front end people to create their own site، مثل ما انت بال back end تخلق site جديد وتحط اسم، تحط ال sign in وتعمل create ال site وتخلق لك site. هيدا available built in بال multi site، انه you can create as many multiple sites using a front end tool. Okay? Mapping domains to the site in your network. هذه مهمة في، نعم تفضل. Do you mean انه اذا انا حطيت ال domain برا مثلا نعم. وفت عملت domain لحالي بياخذني على ال site اللي انا فيها ك user، هذا ضمن هذا الموضوع؟ بالله user create own sites؟ إيه. لا مثلا لا، مش create your own site. هيا هيدا. نحن عملنا ال network وعملنا كذا site، وعلى كل site خلقنا user خاص فيه. صح. هلا حطينا login برا اللي هي form login و sign up. نعم. اذا انا كنت بعمل login تلقائيا هو بياخذني على ال site اللي انا ك user مشترك ولا لا؟ ايه، بياخذك تلقائيا على ال user تبعك، لانه هو بيعرفك انت user related لاي website، لانه في بال database محل بسجل ال users لاي sites related لانهم as register، ولا بنشوف وين. Okay، هيدي one of the options اللي available فيها. ما بتتعارض هيدي اذا انا بعطي permission لهذا ال user انه يكون مثلا admin على ال site و ما انت depends، اذا انت كنت user حاطك انا ك super administrator، انا مدخلك manually بال network وانا اعطيك privilege على ال site 1 وال site 2. نعم. حسب ال privilege اللي اعطيك اياه it will redirect you. بس اذا انت كنت subscriber لهذا ال site، بس انت بقلب هذا ال site، لانه برجع بقول لك ال database مش انا خلقها يعني. لا لا، بعرف، انا عم بستفسر. هي available هيك بتشتغل. Okay، هيدا هون هذا ال mapping domain، okay، اسمه MU domain mapping. هذا plugin مشهور بقلب ال community. هذا شغلته بتحط ال server IP address تبعك وال CNAME domain وبتظبط ال configuration لتقدر تحط تسيبه، تسيب ال domain، وهو بظبط ال DNS مع ال IP، بيعمل pointing automatic على ال site اللي انت خلقته، اسمه MU domain mapping. تعمل mapping ل domain عندك على site انت خلقه بال network. يعني هون ال web host ما بيخصه 50؟ لا، انت فيك، انت هون بدي اياك تعرف two level. في ال level انك انت خالق hosting عندك وعم تشتغل تعمل management على ال hosting على cPanel على HostGator او شيء، وهيدا اذا بدك انت عم تعمل your own hosting using WordPress، فهيدا انت على هيدا ال level ال WordPress. مثل ما بتقدر تعمل management على ال level ال hosting، فيك تعمل management على ال level ال WordPress. Okay، بس بدك تشوف قد ايه ال hosting provider عطيك flexibility انك تخلق قصص بلا ما تتعارض معه ولا يمشي ال site، لانه كان علي عم بيقول انه هو كان يقدر يخلق subdomain بلا مشاكل. انا بال cases تبعولي كنت على shared host، كنت انا اضطر اخلق ال subdomain manually من ال cPanel، ف depend على ال hosting اللي انت عم في على HT بس مو في سيرفرات ما بخلوك control a lot of على ال htaccess، في limitation على ال shared host. مع GoDaddy ما بنصح. اكيد GoDaddy ما بنصح. كثير مشاكل كثير. هلا خلصنا اول part، ال part السريع حنمرق مرور الكرام قبل ما نفرجي ال demo، بس هي قصة ال WordPress database structure، لانه ما حتهم كثير عالم، بس هي نعم نعم، بس هي مهمة لتعرفوا شو الفرق بين ال single site وال multi site ك structure. Okay؟ فلما انا اقول multi site، في عندي ثلاثة level of database بتصير. اول level هن ال table الاساسية تبع ال core، هو مثله مثل ال single site العادي، يعني في اشياء بال network، كل شيء network. انا بدي WordPress database عادية لتقلع بشكل طبيعي، بس بزيد two level زياده، وحده tables بتخص ال network، يعني في شيء configuration على ال network، في فايلات او database tables خصوصي لها لتعمل management وتصير بال MySQL. وفي level ثاني هو لكل site في additional tables بيخلقوا dynamically. وعلى السريع ما حفوت كثير بال details. انا اذا اليوم عندي site number 1، site number 2، site number 3، اول واحد ال ID تبعه 1، ثاني واحد ال ID تبعه 2، ثالث واحد ال ID تبعه 3. كل شيء انا tables بدي اياهم اساسي لل multi site او للسايتات اللي قبل ال multi site، بيخلق لي اياهم reference by ID. يعني مثلا بكون مثلا table 1 ال ID تبعها 1، يعني 1 underscore table 1 for example، او WP terms، WP post، WP comments، هول الاشياء الاساسيه. بحط لي reference قبلهم ليعرف انه هذا related لل site 1 وهذا related لل site 2 وهذا related لل site 3. ال network هن معروفين هلا بنشوفهم، وال core هن ال core العادي. اذا بنلاحظ الاشياء ال core بال multi site هن هون ال post، post meta، comments، comment meta، users، اول تبع ال WordPress، واكيد بيجوا ال users وال user meta. تركناهم على جنب، ما حطيناهم معهم لانه هاو two tables حيكون في additional بال multi site additional fields ليقدروا يعملوا relationship بين ال core وال network وال sites. okay؟ هاو ال blog من ناحية ال network في شيء اسمه W blogs، blog version، registration log، sign up، وال site، وال site meta، وال site category. هي optional، امرار بحطها امرار لا حسب كيف ال installation، اذا اين اول type ولا ثاني type ليقدر يعمل لك ال subdomain، مش هيك حاطينها optional حسب انت ال installation كيف بتعملها. وكل وحده مذكورة، كل وحده شو بتعمل. اذا بتحبوا تقروا عنهم في link هلا ببعته، فوتوا in depth تقروا عنهم، بتحبوا تتعمقوا، it's up to you. okay، واخر شيء اللي هو ال relationship between table، هذا هو ال link تبع ال Codex. حكينا بالضبط عن كل وحده شو ال database تبعها والفيلدات تبعها. okay، وحكينا انه كيف بصير يرقم لنا هدول. بتلاحظوا كل site في عندكم ال XX هي ال ID تبع ال user. يعني انا اذا عندي site 1، site 2، site 3، هول الفيلدات الاساسية كل site بيخلق لي اياهم، بحط لي WP underscore رقم ال ID تبع ال site وبكفي، وهيك بيخلق لي ال database. وهيدي بالهاو ثلاثة layer، main layer تبع it's the same database، بس الفرق it's replica. مشان هيك بنرجع نقول it's replicating the data، وكل site عنده separation لل data. فما في انا اجي، it's not the best practice انه العب بال core، انه مثلا نقول ال case تبع الزلمة انه بدهم كلهم يقروا من ال unique، كان كثير هينة يقول له ايه بدل ما اقرا لك من WP 2، انا manually اعدل لك اياه، اعمل لك ال query من WP 1 تزبط. بس it's not a good practice لانه بكون طلعت من ال main idea of. It's very risky انك تلعب ب WordPress بطريقة مش best practice. ال best practice انه to have single site، بس الفرق different theme، واو theme can be hosted anywhere، ان شاء الله يكون على ال they can be hosted على GitHub as HTML، بس ال framework تبعهم مثل Nuxt JS حنحكي عنه بعدين، او React او شيء ك front end، they can communicate with WordPress using headless CMS using API، يعني RESTful API. هيدي الطريقة ال approach الاكثر تناسبه للزلمه، بما انه اجي انا العب له بالطريقة البدائية انه يقرا من X بدل ما يقرا من Y او يقرا. بس ليش بعدهم بمشي code WordPress؟ كيف؟ ما فهمت السؤال. طيب you're go عن كل ال engine ال front end عم تستعمله ك REST API. لا، I'm not letting go، انتبه. بالعكس، اصلا WordPress بقلبه هو ال built in REST API بقلبه، وكل شيء WP terms وكل شيء، كل شيء انت بتقدر تعمله using the old school من theme generation وكذا، you can use the REST API to work on the front end. هذا موضوع ثاني لانه هي debatable الخيرية، بس ال new modern way it's a good practice to use this، لانه صار في كثير engines front end بيسهلوا لك عملية ال SEO، بيعملوا لك mention اكثر، flexibility ل multiple application، يكون عندك مثلا application على الموبايل، application على front end، على هلا كثير، هلا لحالها. في عندي client انا he's using WordPress API to run his mobile app. صح. Just تليفون. بعدين confidential. Confidential. كنت انا عامل لي اياه. بس هي ترند اصلا. شي 3 سنين يعني. ما هي ترند بعالم ال mobile apps، يعني صرت دائما تقرا AI اسهل شيء. بس ال front end totally different، بس ال front end كله WordPress. صح، بس هو لا debate. Very interesting. دي debate. هي صار لها فترة صارت powerful، قبل كانت كثير ضعيفة، يعني هلا صرت تقدر تعمل كثير اشياء. صح، كان قبل single page application كان عندنا مشكلة فيها من ناحية ال search engine optimization ومن ناحية كذا. هلا ال frameworks الجداد including React، بس في عندك Nuxt اللي هي build على Vue JS. كثير قوي. يعني ماشي هذا ال framework اذا بتمشي فيه بس، عرفت كيف؟ بيعمل لك كل ال plumbing. ساعات انت بس you consume as a backend، ان شاء الله يكون عندك X Y Z. بكره اذا نقلت من WordPress مثلا، نقلت من WordPress ما عندك مشكلة، ال front end available، بس انه you change the APIs. It's debatable، برجع بقول لك it's debatable، بس انه هي الخبرية you can do this. Okay؟ يعني صارت ال back end عندك plug and play. صح، plug and play، صح. Multi resource، multi data source. عملوا REST API عشان Okay, before any questions بدكم نشوفوا demo سريع قبل ما ناخذ ال break على ال multi site؟ يلا. يلا. طيب كنت تعمل هيك طرف صغير، فيك تعمل network of multi site networks. Okay، في plugin على WordPress هذه مرة كم مرة مرة مع اسمه WP network multi site شيء هيك. Okay. بس هيك عندك network network، so اذا في لها use case. بس كل ال child sites عم يعملوا inherit لكل ال parents، مضبوط؟ يعني عندك ال lack of control على ال plugins وال themes عم يجي مفروض من ال top hierarchy و it's propagating على كل شيء تحت. مفروض. Nice, nice. يعني فيك تركب website انه ال website مقسم ل regions، مثلا Africa dot my website dot com، Asia dot my website dot com، ترجع على الافريكا مثلا تحط بقلبه Africa dot my website dot com slash مثلا Egypt، ترجع بعد شوي هيدا ال Egypt تعمل عربي Egypt slash يعني عن طريق مثلا sorry. يعني فيك تعمل هذا ال implementation كله يكون managed من one single installation of website and انا هلا بقى افكر انه كيف ما يكون implementation لل language يكون اسهل مثلا. Actually ما بعرف اذا حكيت عنها. شو هي؟ شو هي؟ مع ال use case انه فينا نستعمل ال multi site ك language، يعني نعمل عربي website وانجليزي. اكيد اكيد، فيك تنزل plugin تبع ال multi site عادي بال global وتستعملهم كلهم وتنقي ال language اللي بدك اياه. However, you will lose the connection بين ال translation، لانه انت لما لو بتستعمل Polylang او WPML، بما انه انت ب article بالعربي بتعملها ال English تبعها، هذا ال plugin what ال plugin provide. Okay، however اذا اجى use case ثاني، مثل مثلا واحد من ال websites اللي عملتهم كان ال Arabic content completely different عن ال English content. So in this case، okay، so بنعمل هيدا العربي على website، يعني نعمل one site installation، العربي لحاله وال English لحاله، ما بدي connection بيناتهم اصلا. واصلا اذا عملتها حترجع تصلحها، دائما ما بيطلع perfect يعني. Okay، حنبلش ال demo سريع، بدي 5 دقائق بس. بنلاحظ انه ال multi site في شيء اسمه network admin وفي شيء اسمه ال sub site او ال sites اللي كل واحد اللي بنقدر to manage separately. اذا بفوت على ال network admin على ال dashboard، okay، بنلاحظ انه I have مثل ما حكينا عندنا ال sites، users، themes، plugins وال settings. اذا بفوت على ال settings، for example، I can make the settings general، كل شيء settings لل، وفي هون ال plugin تبع domain mapping كمان اللي كنا عم نحكي عنه to point a domain عليه. Okay، available domains بعتقد مش حاطط ولا وحده، بس you can put a domain مع ال site ID وال domain وتعملوا وتسيفوا ال domain ات، تعملوا mapping. بال themes كل شيء global installation لل themes، بينحطوا هون، انا زايدهم. ال users، you can add as many users، وكل واحد to assign ل different site، depend على which user is assigned for any kind of sites. وهون ك sites you can create a new site or you can edit a site. Currently عندنا ثلاثة sites: ال main site الأساسي، واحد أنا خلقته اسمه my favorite site، والثالث اللي هو ال block style variation، هلا بدنا نحكي عنه بعد شوي، how to use Gutenberg using block variation. So أنا to manage a site غير ال manage network globally، I can go to the site itself. وهذا ال site اللي أنا بتلاحظوا إنه ال interface غير ال interface تبع ال network، وبقدر أنا to activate and deactivate، but I cannot add any kind of plugin as I said. حتى من ناحية ال themes، I can enable or disable the available themes لل super administrator اللي عاطيني اياهم. I cannot add or remove any theme. فهيدي بشكل عام ال limitation اللي بيعطيني اياها ال multi site. اذا حدا عنده اي سؤال، please feel free. Any questions؟ تروح نعمل okay، بناخذ break وبنرجع. شو عليه؟